انطيك اغرب واعمق نظرية بتاريخ الفلسفة. اسولف لك، اكو قول لديكارت مشهور يقول: انا افكر، اذا انا موجود. خوش حكي. العلماء صفنوا، قالوا: هاي شنو؟ شو قال انا موجود؟ ما قال الاخرين موجودين. سووا لهم سالفه. ايش قالوا؟ عيني، انت الشخص الوحيد الحقيقي الموجود بهذا العالم، وباقي البشر اللي تشوفهم كلهم مجرد وهم خلقه الك عقلك حتى ما تشعر بالوحده. عرفت شلون؟ العالم والناس وقت هو مجرد خيال من انتاج عقلك. اهلك واصدقائك ذولي ما كانوا موجودين بلحظة وجودك، هذا عقلك زرعهم واحد واحد. كل شيء مصمم بعقلك حتى يوهمك بالعالم الخارجي. تخبلت العالم يا شباب. مشكلة هاي النظرية ما إلها نقد، لأن أي محاولة للنقاش بهاي النظرية يقول لك هذا الحل اللي تعطيني اياه وهم. يعني مثل الملاحدة اللا أدرية: وين الله؟ ما أدري. من خلقنا؟ ما أدري. شلون صرنا؟ ما أدري. إيه لعد ايش تدري؟ ما علينا، نرجع للنظرية. خلينا نفترض هاي النظرية صحيحة، زين، منو الحقيقي؟ أني لو أنت لو قاعد بصفك؟ عرفت شلون؟